السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني في الله متتبعي قناة ميكانيك وكهرباء السيارات. اليوم في هذه الحلقة سأقدم لكم شرح حول كيفية فحص محرك حوض الغسيل للملابس، لأن الكثير منا عندما تواجهه مشكلة في الغسيل يذهب عقله مباشرة للمحرك، هل هو السبب أم لا؟ ولهذا أردت أن أعلمكم كيفية فحصه بنفسك. كل ما يتوجب علينا إحضاره إخواني المحرك نقوم بعملية فحصه وكيفية التركيب عليه، ثم نحضر مكثفة وجهاز ملتيمتر لنقوم بعملية فحص هذه الأسلاك. هنا لمن لديه الخريطة ويجدها على المحرك سهل جدا، فقط يقوم هنا لو نلاحظ يوجد هنا يالو راد بلو، أصفر أحمر أزرق، تماما مثل هذه الأسلاك المركبة والخارجة منه. هنا اليالو والراد أي الأحمر والأصفر تركب هنا لو نلاحظ رمز المكثفة ما بينهما، يعني تركب المكثفة ما بين الأصفر والأحمر. وهنا لو نلاحظ خروج سلك أزرق مباشر، هنا يركب هذا السلك المباشر مباشرة مع الكهرباء بدون تعب، وهنا المحرك. طبعا هذا إذا وجدت خريطة. إذا لم نجد خريطة كيف نقوم بعملية فحص هذه الأسلاك ومعرفة ما هي الطريقة الصحيحة لكيفية تركيبها؟ إذا لنتابع. كل ما علينا إحضاره إخواني، هنا لو نلاحظ الخريطة كيف تكون من الداخل. هذه الخريطة من الداخل إخواني لو نلاحظها. إذا فحصنا هذه الأسلاك يجب أن نجد المقاومة بها. كيف نعرف السلك الذي يدخل مباشرة للكهرباء؟ نقوم بفحص عشوائي، مثلا هنا أعطانا 4، نقيس السلك الآخر كذلك أعطانا 4، نترك هذا السلك ثم نمر إلى السلك هنا أعطانا 8، يعني 8 هو السلك الأزرق، يعني السلك الأزرق هو بالوسط إخواني، والسلك الأحمر بهذا الجانب والسلك الأصفر بهذا الجانب. بهذا السلك بهذه الكيفية يوجد هما مركبان بداخل المحرك، يعني هذه المقاومة قلنا تساوي 4، وهنا هذه المقاومة تساوي 4، ومجموعهما يساوي 8 عندما نترك السلك الأزرق دون قياس. فهنا السلك الأزرق هو الكوم، أي نعطيه تيار مباشر، والأصفر والأحمر نربط ما بينهما المقاومة، ثم ندخل كل مرة السلك إلى الكهرباء فيشتغل مع الأزرق. سنحاول التجريب. هنا طبعا للمقاومة وكيفية قياسها إخواني، لو نلاحظ هنا 10 يو فراد ناقص أو زائد 5%، يعني نتيجة التحمل. هنا لو قسنا وقمنا بقياسها، كيف نقوم بقياسها؟ نذهب مباشرة ونختار اليو فراد. هنا لو نلاحظ فراد، هنا يو فراد، وهنا نيو فراد. نحن نحتاج إلى اليو فراد، هذا هو. نضع على 200 ثم نقيس المكثفة، أعطتنا 9/3، يعني تعمل بشكل جيد إخواني. سنترك جهاز الملتيمتر ونقوم بعملية التركيب. قلنا وجدنا أعطانا قراءة ما بين الأصفر والأزرق 4، وما بين الأزرق والأحمر 4، يعني ما بين الأحمر والأصفر أعطانا 8. هذه ال8 هي التي نقوم بتركيب المقاومة، عفوا المكثفة ما بين السلكين بهذا الشكل. ثم قلنا نضع السلك الأزرق بالكهرباء مباشرة. هنا لنلاحظ اتجاه دوران المحرك. في كل مرة نضع سلك مع السلك الأزرق، هنا مربوطان بهذا الشكل. أقوم بوضع الأول هنا، قلنا الأزرق مباشر، ونقوم بوضع هذا السلك هنا ونلاحظ كيف يدور. هنا عندما نريد قلب عكس الدوران ندخل السلك الآخر، نلاحظ. سأقوم بتثبيته، سأقوم بمحاولة أخرى. نلاحظ
كيف يدور. وإذا عكسنا الاتجاه يدور من الجهة الأخرى. يعني هنا أثبت لكم بأن المؤقت ليس له أي دخل في عملية القلب، وإنما المؤقت دوره إخواني يعطي مرة هنا يوجد بالمؤقت سلك مركب بهذا وسلك مركب بهذا، مرة يعطي تيار إلى هذا، وفي المرة الأخرى ينزع التيار على هذا ويعطيه إلى هذا. بهذه الطريقة إخواني يكون عملية القلب. يعني المؤقت ليس له دخل في عملية القلب، وإنما فقط يعطي مرة للتيار لهذا ويعطي التيار لهذا لكي تقلب. لكن القلب هنا إخواني بهذه الأسلاك هي من تقوم بعملية القلب. لو تتبعنا كذلك كيف نقوم بعملية تركيب هذه الأشياء بالغسالة نفس هذه الطريقة. في درس مقبل سأعرفكم عن المؤقت، سأحاول شراؤه وأعلمكم كيفية تركيبه مباشرة مع المحرك خارج الغسالة. يعني لمن أراد أن يقوم بعملية توليف دارة أخرى للغسالة ويقوم بتركيبها، يقوم بتركيبها بشكل أسهل. وإلى هنا نكون قد انتهينا من هذه الحلقة. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.